طيب ايه علاج الديدان؟ بالنسبة لعلاج الديدان، الديدان طبعا بعد ما نعرف بعد تحاليل طبية نعرف انه عنده مثلا ديدان شريطية، ديدان انكولوستوما، ديدان شريطية. كل ده بنعالجه في كذا حاجة. طبعا اولا لو احنا مجموعة في البيت، بيغسلوا الهدوم الداخلية لدرجة غليان عالية عشان ما يعملش عدوى في اللي في البيت. أول حاجة. الحاجة الثانية، في عندنا أنواع ثلاثة من الأشياح: شيح بابوني، شيح خرساني، شيح بلدي. الثلاث أنواع دول مهمين في طرد الديدان. معلقة عريق منه هيطرد الديدان في البطن لمدة أسبوع متواصل، ونفس الأسبوع وبعديها الأسبوع الثالث ناخد الجرعات تاني لمدة أسبوع. بما اننا في شهر السعال ونزلات البرد، ممكن تعمل لنا خطة للقضاء عليهم؟ وكمان المستمع يستفيد ويعرف الخطة بتتكون من ايه؟ عندنا مثلا المشروب المفيد في الشتاء زي ما قلنا الزنجبيل. عندنا الزعتر بيعالج حالات السهال وحالات الكحة الشديدة وحساسية الصدر والوقاية منه. الزعتر مفيد جدا، والزنجبيل والقرفة، كل ده المستحضرات اللي عندنا دي او الاعشاب اللي عندنا دي بتعالج الكلام ده. وناخد معلقة على الريق من عسل الاسود، معلقة على الريق من عسل الاسود او عسل النحل، حاجات اللي بتدي طاقة حرارية في الجسم. هو ده المطلوب. في النهاية نشكرك عم عادل ونشكر مستمعينا. كانت معكم إيمان سيد أحمد من مدرسة الدير الابتدائية المشتركة التابعة لإدارة إسنا التعليمية ومديرية الأقصر التعليمية تحت إشراف الأستاذة أسماء عرفة إخصائي الإعلام التربوي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.